العلم يحلو كلما كررته ولذاك عدت مكررا لحلاوته. اللي احنا قلنا عليه اللي هو ده، وحاجه اسمها اوكسجين سنسور. بدوس هنا على كلمه سنسورز، وممكن ندوس هنا عشان اوضح، وندوس فلو سنسور كاليبريشن بس كده. اوكي، انا عملت كاليبريشن للفلو سنسور. لو الفلو سنسور مش شغال يبقى الجهاز ده هيشتغل مانداتوري فنتريتور، لا هيبقى فيه بقى SIMV ولا AC ولا بريشر سبورت. من غير ده الجهاز بيشتغل مانداتوري. خلاص، ابتدي اعمل اوكسجين كاليبريشن. الاوكسجين كاليبريشن بياخد شويه وقت. لو الاوكسجين سنسور فيه مشكله الجهاز هيشتغل، وهيشتغل SIMV وAC وكل المودز الجديده، لكن مش هيبقى قادر يقرا لي بالظبط الاكسجين اللي واصل للبيبي. انا هظبطه لكن مش هبقى متاكد بيوصل قد ايه، لكن هيشتغل. انا ممكن اخرج منه وهو هيكمل كاليبريشن. اوكي، تاني حاجه بعملها بيشنت. يبقى احنا دلوقتي بنعمل كاليبريشن للسنسورز وللبيشنت. بختار هنا التايب بيشنت، يعني هنا اهو في بيدياتريك اند انفانت. لو انا غيرت كده هيجيب لي ادلت. انا طبعا عايز بيدياتريك اند انفانت، اخترت. بعد كده بيقول لي البيبي بتاعك الايديال ويت بتاعه قد ايه. انا عندي الويت يونتس كام؟ بالوئيه ولا بالكيلو؟ ده بالوئيه. لا، انا هخليها بالكيلو. وزن البيبي بتاعي كام؟ وليكن 3 كيلو 2 كيلو زي ما انا هحط، وليكن مثلا 2 كيلو. اوكي، بعد كده بيجي برضه هنا بالفوليوم، يقول لي انت هتستعمل ml ولا ml بالكي جي. تفرق؟ هتفرق لو انا بظبط تايدال فوليوم. ده كده لو انا سبتها بالml يبقى انا بعمل التوتال، لكن لو انا خليتها ml بالكي جي الموضوع هيختلف وانا بحط الارقام. فاحنا هنخليها ml بالتوتال. هنا السيركوت تايب عنده انواع. انا هنا حاطط تيست لانج، فبقول له دي تيست لانج. لكن انا لو هشتغل بقى هقول له ده هيتد اكسبيرمنت ليمب ولا هيتد اكسبيرمنت ليمب. احنا دلوقتي هنشتغل على ايه؟ على تيست لانج. يبقى انا اول حاجه عملت كاليبريشن للسنسورز الفلو والاكسجين، ثم عملت كاليبريشن للبيشنت تايب واليونتس اللي انا هستعملها وانا بغذي الجهاز بتاعي بالمعلومات. بعد ما عملت الكاليبريشن هبتدي اظبط الالارم سكرين بتاعتي، ودي مهمه جدا جدا. وانا بشتغل بدخل على الالارم سكرين، عندي 5 بارامترز هظبطهم. اول حاجه فيهم المين اير واي بريشر. احنا يعني عاده بنظبطه فوق، بيبقى اكتر من البيب. يعني لو انا حاطط بيب 5 أو 6 هحط اللي هو الليميت بتاعي مثلا 7. لو انا حاطط بيب 4 زي كده ممكن انزل باللور ليميت بتاع المين اير واي بريشر اقل من كده. وبحط الهاير على رقم يعني 40 30 50 مش هتفرق معايا. نمره 2 بظبطه اللي هو المينيت فنتليشن. طيب المينيت فنتليشن الالارم بظبطه بناء على ايه؟ لازم الاول اكون عارف النورمال التارجت بتاعي، وبعدين اظبط اللور والابر ليميت. احنا بنحسب المينيت فنتليشن ازاي؟ المينيت فنتليشن هو عباره عن التايدال فوليوم، مش كده؟ في الريسبيراتوري ريت او الفنتليتور ريت. التايدال فوليوم افريج بتاعنا كام؟ 5 و6 ml بالكي جي. فلو انا عندي بيبي مثلا 3 كيلو يبقى التايدال فوليوم بتاعه هنقول تقريبا 20 وانا حاطط بين الفنتليتور مثلا على 60 او على 50 يبقى انا عندي توتالي كام؟ 1000 ml، يعني 1 لتر. يبقى انا هروح حاطط اللور ليميت بتاعي مثلا اقل من الواحد شويه. احنا هنا حاطينه على نص، ممكن نحطه مثلا كده 8/10 سيريس. وبحط الابر ليميت اكتر شويه 4 أو 5 كويس، بحيث ان لو حصل لاي سبب من الاسباب الفنتليتور مش مدي للبيبي ده مينيت فنتليشن كفايه هيبتدي يديني الارم. يعني مثلا لو افترضنا كده ان احنا قللنا كده البريشر، نشوف التايدال فوليوم هيبقى كام. التايدال فوليوم بيقل ان احنا قللنا
لو نزل التايدال فوليوم عن الرقم اللي انا حاطه هيبتدي الجهاز يديني الارم، فاخد بالي ان انا بخنق العيان، ان انا مش محقق له تايدال فوليوم كفايه. هو عمال ينزل اهو، هيبتدي يديني الارم عشان اخد بالي ان انا مش محقق للعيان sufficient tidal، فاشوف السبب وابتدي اتعامل. بعد كده لما هنبتدي نرفع البي اي دي هيطلع تاني. بعد كده في الالارم هنظبط الريسبيراتوري ريت. ايه الريسبيراتوري ريت اللي انا احطه للعيان بحيث ان لو خد اكتر منه الجهاز يدي الارم، هم حاطينه على 90. اوكي حطه زي ما انت عايز اكوردنج للباثولوجي اللي انت عايزه. الابنيه نظبطها برضه لو احنا حاطين سبونتينيوس مود او نون انفيزيف مود او بريشر سبورت مود، بحط له ابنيه بحيث ان لو العيان دخل في ابنيه يبقى الجهاز يديني الارم. اخر حاجه الليك، السيركت ديسكونكت او ليك. احنا هنا بنحطها يعني عاده احنا بنحط على 30. هنا مثلا الجهاز محقق ليك حوالي 9 10 20. اهم حاجه ما يكونش اكتر من 30. لو بدا يبقى فيه ليك بسبب ان في وصله فكت او في شرخ في التشامبر زي ما احنا قلنا، او التيوبه اللي مركبها البيبي سمول دايمتر فحاصل حواليها ليك كتير قوي، الجهاز بيديك الارم لان ده هيخليه ما يحققش المينيت فنتيليشن والتايدال فوليوم اللي احنا عايزينه. لما رفعنا البي اي دي بدا تاني المينيت فنتيليشن يتحقق فالالارم سكت. يبقى احنا الاول وصلنا الوصلات بتاعتنا، عملنا تشيك للسيركويت، عملنا كاليبريشن للسنسورز من البيشنت واليونتس، عملنا ادجستمنت للالارمز من الالارم سكرين. بعد كده هبتدي اختار انا هشتغل بريشر كنترول ولا فوليوم كنترول. احنا في اليونيتس عاده بنشتغل ايه؟ نشتغل بريشر كنترول. اخترنا بريشر كنترول. الستيب اللي بعدها هختار المود. هنختار لازم اعرف الاول ايه المودز اللي عندي في الفنتليتور ده عشان اقدر اعمل اقصى استفاده منه. الفنتليتور ده عندنا طبعا فيه سيباب سبونتينوس بريذنج، وعندنا الاسيستد كنترول مود، وعندنا الاس ام دي لوحده، وعندنا الاس ام دي with بريشر سبورت، وعندنا الفوليوم تارجيتد او الفوليوم جارانتي. واخر حاجه في الجهاز ده ويعني الحقيقه انا بحب اركز عليها قوي النون انفيزيف مود اللي احنا اتكلمنا عليه في المحاضره. قلنا ان احنا ممكن نستعمل النون انفيزيف مود، دلوقتي بقى موضه قوي عشان نتجنب ان نحط اندوتيكال تيوب ونتجنب الانفيزيف اسيستد فنتيليشن. عرفت البارامترز اللي عندي واخترت وليكن اسيستد كنترول مود مثلا. من هنا لازم بعد ما اختار المود اظبط السنسيتيفيتي او التريجر. دي حاجه احنا دايما بننساها ودي حاجه مهمه جدا جدا جدا. الفنتليتور ده بيحقق المودز دي عن طريق السنسور اللي احنا قلنا عليه. السنسور ده انا اللي بظبط السنسيتيفيتي بتاعته من الزرار ده مكتوب عليه التريجر. انا بدوس عليه وهو بيتحرك معايا من بوينت 1 لحد اقصى حاجه 2. كل ما بزود الرقم بيحصل ايه في السنسيتيفيتي؟ السنسيتيفيتي بتقل، بمعنى ان الجهاز مش هيحس الا بس الهاي ايفورت، مش هيحس الا بس الورك اوف بريذنج العالي. لكن كل ما اقلل الرقم يعني اخليه 0.5 0.4 0.3، كل ما اقلل الرقم السنسيتيفيتي بتعلى فيبتدي يحس الايفورت الاقل ويبتدي يسبورت ايفن المينيمال ايفورت. هلاقي هنا فوق في عندي السنسور يا اما فلو سنسور يا اما بريشر سنسور. ممكن اختار ايهم في كل المودز اكسبت البريشر سبورت مود. ده مش هيبقى عندي اختيار غير الفلو سنسور. عارفين ليه؟ لان البريشر سبورت مود ده فلو سايكل. اوكي؟ يبقى بعد ما اخترت المود اللي انا هحط عليه الجهاز، واحنا قلنا في كده المحاضره بنختار المود بناء على الباثولوجيكال كونديشن بتاع البيبي، هبتدي اظبط التريجر. طب احنا بيواجهنا دايما مشكله في حكايه التريجر ان احنا نقلل
الرقم او نزود السنسيتيفيتي. المشكله اللي بتواجهنا ان كتير جدا بيبقى فيه ليك اراوند الاندوتريكال تيوب، لان احنا بنستعمل نون كافد تيوب في النيونيتس، فيبقى في نسبه ليك مهما حاولنا نتغلب عليها بتبقى في نسبه ليك. فعشان كده ما بنقدرش نوطى قوي بالتريجر، ما نقدرش نزود السنسيتيفيتي قوي، لان ساعتها بتحس الليك البسيط اللي حوالين التيوبه فتعمل حاجه اسمها اوتو تريجرنج. طب اعرف منين ان في اوتو تريجر؟ الاقي فجاه كده الريت عالي جدا وبقى ريت ثابت، يعني مثلا الاقي ريت 80 90 وبقى فيكسد ريت، ساعتها لازم افكر ان في اوتو تريجر، يبقى انا السنسيتيفيتي بتاعتي اعليها شويه او ادور على مصدر للليك، او يكون في الوصلات شويه ميه بتتحرك فبتعمل اوتو تريجرنج للفنتريتور. بعد ما ظبطنا التريجر بنبتدي نظبط السيتنجز بتاعتنا بقى زي كل الفنتريتورز. كل الفنتريتورز بنظبط فيها اف اي 2 وبنظبط فيها دي اي بي وبنظبط فيها بي. ايه اللي بنظبطه هنا زياده؟ الاول طبعا انا بظبط الريت، في اجهزه بتديك انسبيراتوري تايم لوحده واكسبيراتوري تايم لوحده، وفي اجهزه بتديك بس الانسبيراتوري تايم. احنا هنا بس عندنا الانسبيراتوري تايم، ولما بنبتدي نغير فيه الجهاز بيطلع لي الريشيو اوتوماتيك، يعني اهو احنا بدانا نغير فهو بدا يقرا لي الريشيو اوتوماتيك. اوكي؟ بظبط الريت وبظبط الانسبيراتوري تايم وبعرف الريشيو من خلال المونيتور. هنا الزياده بقى، لو انا هستعمل بريشر سبورت مود لازم اظبطه من هنا. يعني انا دلوقتي هستعمل اس ام في، وهنا الجهاز حاطط مع الاس ام في بريشر سبورت، فانا دلوقتي هظبط البريشر اللي هيبقى سبورتنج البيبي منين؟ من هنا. هدوس كده وابتدي اظبط. يبقى لو انا هحط بريشر سبورت لازم اظبط البريشر سبورت من هنا. معناه ايه ده؟ معناه ان كل نفس هياخده البيبي اكتر من الاس ام في اللي انا حاطه الريت ده هيبقى سبورتد ب 10 سنتيمتر ووتر فوق البيبي. يعني هيبقى كام؟ 14. وانا بديله اس ام في كام؟ 21. ممكن تبان قوي من الرسمه لما نعمل كده. ده نورمالي اس ام في والبيبي ما بياخدش سبونتينوس. طب لو انا عملت انديوست ايفورت، بصوا كده، طب يعني العالي ده هو الاس ام في اللي على 21، اللي اقل منه في الارتفاع هو ده البريشر سبورت اللي على كام؟ اللي على 14. هيبان شويه لو عملنا فرق اكتر. خلينا ده كده مثلا، ده الاس ام في اللي هو ريت 30 على بريشر 21. لو انا بدات اعمل اكنتي سبونتينوس بريذنج، شايفين الارتفاع قليل، انا عملت له حاجه اسمها فريز. انا عندي ده اللي هو اس ام في حاطط له بي اي بي 21. امال ايه دول؟ دول البريشر سبورت اللي انا عملته انديوست بايدي كده اكن بيه بياخد نفس، فده على كام؟ 5 فوق الاربعه 9. ده على 9 وده على اس ام في. الفرق بينهم ده الريت ال 30 اللي بيبقى سبورتد بالاس ام في، وده السبونتينوس ريت اللي سبورتد بالبريشر سبورت فقط. واضحه الامور؟ ايه لو الطفل خد اكتر من العدد؟ نعم؟ ايه لو الطفل خد اكتر من التسعه دول؟ انا بتكلم 9 ده البريشر مش الريت. اكتر من 9 اكتر، يعني البريشر السكشن بتاعه عمل بريشر اكتر من يعني هو الجهاز هيديله سبورت على الاقل بريشر بي اي بي 9 على الاقل بي اي بي 9. طيب ايه تاني ممكن نظبطه؟ ده التايدال فوليوم ما اتكلمناش عليه خالص، بس ده هنلجأ له لو احنا استعملنا الفوليوم جارانتي او الفوليوم تارجيتد مود. اجيبه ازاي؟ ده السؤال الاولاني. اجيبه ازاي؟ انا بدخل من هنا على الادفانسد، شايفين؟ هلاقي هنا مكتوب فوليوم تارجيتد، هو كده مقفول. انا مش مشغل فوليوم تارجيتد بريشر كنترول اللي هو الفوليوم جارانتي بالبلد يعني. انا هشغله من هنا. انا كده شغلته. مجرد ما شغلته الجهاز هينور المونيتور بتاع التايدال فوليوم. احنا اتكلمنا قبل كده على الفوليوم جارانتي او الفوليوم تارجيتد، قلنا ان احنا بنحط تايدال فوليوم اللي احنا عايزينه
والجهاز بيحاول يحقق لي التايدال فوليوم ده باقل بريشر. فلما هظبط التايدال فوليوم بظبط معاه الماكسيمم الاود بيك او الايه البي اي بي ليميت. انا النهارده عايز احقق للبيبي ده تايدال فوليوم 20 بماكسيموم. كويس. هو بقى حققه بريشر قد ايه؟ ما احنا عايزين نشوف هو حققه بريشر قد ايه. انا حاطط له الماكسيمم الاود بريشر كام؟ 21. اوكي. 20 داون. لو انا عليت ده خليته مثلا 30، ال 30 دي هترضص جدا للبيبي. فالجهاز يشوف هو البيبي محتاج ال 30 ولا محتاج اقل من ال 30. لو محتاج اقل من ال 30 هيديله تايدال فوليوم 20 باقل بريشر ممكن. هنشوف كده المين سكرين مثلا. هنا البي اي دي كام؟ حوالي 15. يعني هو قادر يحقق التايدال فوليوم اللي هو 20 ده ببي اي دي كام؟ 15، في حين انا كنت حاطه على رقم كبير جدا اللي هو 30. يبقى هو الجهاز حمل بيه، مش كده؟ يبقى الفنتريتور ده فيه فوليوم جارانتي. هشغله منين؟ هشغله من زرار الادفانس ده. الاقي مكتوب هنا فوليوم تارجيتد، اعمل له اون، هيطلع لي المونيتور بتاع التايدال فوليوم. هظبطها زي ما انا عايز. انا عايز تايدال فوليوم قد ايه، والجهاز هيبتدي ينفذ لي الفوليوم جارانتي اللي هو بيحقق لي اقل بريشر اقدر احقق بيه التايدال فوليوم. اوكي؟ طيب بعد كده احنا هنشوف احنا دايما بنظبط في الاجهزه الفلو. فين الفلو بتاع الجهاز ده؟ الجهاز ده اوتو فلو، انا ما بظبطش فلو. يبقى انا مش هدور على زرار فلو اظبط منه الفلو. احنا هنشوف المين سكرين هنا. هو محقق تايدال فوليوم قليل. احنا هنقلل. يبقى ده الفوليوم جارانتي مود. بعد كده هنشوف الجهاز فيه زرارين هنا. جهاز اسمه مانيوال انفليشن، وجهاز وزرار مكتوب عليه اوكسجين 3 مينت. المانيوال انفليشن ده زي الانبوبات. يعني انا بيبي عايز اعمل له انبو باكينج، ما دام مفصله واعمل له مانيبيوليشن زياده ممكن اعمل له مانيوال انفليشن انبو باكينج. طيب دي لازمه ثانيه. انا ممكن ادوس اعمل انفليشن وسستيننج، يعني هدوس كده ومش هسيب وهتفضل انفليتد. لازمتها ايه دي؟ احنا لما نيجي نعمل اكس راي للبيبي المفروض نصوره في الانسبيراتوري فيز. فانا هاجي اعمل فيلم الاكس راي قبل ما بلقط الصوره بدوس لمده ثانيتين ثلاثه يكون هو لقط الفيلم واسيب. ايه الاكسجين 3 مينت دي؟ ده زرار كويس. انا لو دوست عليه كده، احنا عاملين اف اي 2 هنا على كام يا جماعه؟ على 21%. الجهاز اوتوماتيك هيرفع الاف اي 2 ل 100%. مش بس كده، وهيرفع الريت لرقم كبير جدا. يعني الريت كان على 30. لو احنا بصينا على المين سكرين دلوقتي هنلاقي الريت عمال يطلع، وهنلاقي الريت بتاع الجهاز هو كده الريت طلع وبدا ينزل تاني. الريت بيطلع لرقم 70 او 80، والاف اي 2 الجهاز بيوصله ل 100% لمده 3 دقائق. بيقعد 100% 3 دقائق وبيزود الريت حوالي 30 ثانيه. ده ممكن استعمله بيبي وحش قوي وانا عايز اطلعه وانبج له وعايز ارفع له، يعني البيبي بيديساتوريت او البيبي فيه مشكله صادم بروبلم. هدوس على الزرار ده هيديني رابيد ريت لمده 30 ثانيه، وهيديني اف اي 200% لمده 3 دقائق. يعني لو شفنا كده من نيوميريك هنا الاف اي 2 بقى كام؟ 100%. بقى 100%. هيقعد كده 3 دقائق يبتدي ينزل لوحده جراديو. نجرب تاني، احنا كده فصلناه. هنلاقي الاف اي 2 بدا ينزل لطبيعته والريت هيرجع للطبيعي بتاعه. الاف اي 2 بدا ينزل لو دوسنا عليه تاني اهو هنبص هنا
هنلاقي هنا الريت هيبتدي يعلى جامد جدا، والاف واي 2 هيبتدي يعلى لحد ما يوصل ل 100. اهو الريت بيزيد وليه؟ ده بقول لك ممكن تاخده كمان الريت سكشن وجود صح. بعد بالظبط كده. ده بيوفر ان احنا نفتح على البيبي ونحط امبو ونمانيبيوليت ويبقى فيه مشاكل سيبسز، والريت الاف اي 2 هيوصل ل 100، والريت بعد ما عيله يبتدي ينزل تاني within 30 سكند. طيب الجهاز ده فيه ايه تاني ممكن نستفيد منه بقى؟ احنا دلوقتي قلنا ازاي نشغله، لكن هو في حاجات لازم نستفيد منها. بنستفيد من الفنتليتور ده في المونيتورنج، بمعنى ان هو بيقدر يقيس لي حاجات نيوميريكال زي كده، ويقيس لي حاجات بالجرافيكس. الحاجات النيوميريكال زي هنا مثلا بيقدر يقيس لي الكومبلاينس، هو جايب لي هنا الكومبلاينس. زي التايدال فوليوم، هو هنا جايب لي التايدال فوليوم. فانا ممكن اقدر اعرف البيبي ده بياخد تايدال فوليوم قد ايه من الارقام اللي انا حاططها. احنا مشغلين الجهاز دلوقتي اساسا على فوليوم تارجت، وطالبين منه يحقق تايدال فوليوم 20. هو هنا قال لي فيها ان هو محقق تايدال فوليوم 20. طب لو انا مش مشغله فوليوم تارجت ده، انا هشغله من غير فوليوم تارجت، بريشر كنترول بس. وانا حاطط له دلوقتي مثلا بريشر 30. بصوا تايدال فوليوم بقى قد ايه؟ 50. فالجهاز بيقول لي انت مديله اكتر بكتير جدا من اللي هو محتاجه. فانا اقدر بسهوله ابتدي انزل بالبريشر لحد ما اثبت البريشر اللي هيحقق لي التايدال فوليوم اللي انا عايزه اللي هو 20. دي معلومه مفيده ولا مش مفيده؟ انا كده مش شغال على العمايه، انا شغال وانا عارف البريشر ده هيحقق التايدال فوليوم قد ايه. انا محتاج اعلى بالبريشر ولا انزل بالبريشر؟ هنا لما نزلنا بالريت لحد بالبريشر لحد 20 هحقق تايدال فوليوم 30. لا انا لسه عايز تايدال فوليوم اقل، فممكن انزل بالبريشر كمان. يبقى اول حاجه بيفيدني بيها في المونيتورنج اعرف ايه اللي بيحصل، الميكانكس بتاعت البيبي جوه ايه. فبيقرا لي التايدال فوليوم، بيقرا لي الكومبلاينس، وانتوا اكيد عندكم فكره عن الكومبلاينس. في هنا خانات كتير قوي فاضيه. الفيرجن الاعلى من ده بيقرا حاجه اسمها C20/C اللي هو الكومبلاينس اوف ذا لاست 20% من السايكل. يقرا ريزيستنس، يقرا الورك بريد، يعني هنا الورك بريد فاضي، الريزيستنس هنا فاضي. الفيرجن الاعلى بيقدر يقرا. من الحاجات اللي بتفيدني كمان في المونيتورنج تاني ان انا بالجراس بقى. يعني انا عندي الويف اهي او اللوبس، احنا عندنا الجراف يا اما ويف يا اما لوبس. انا بالجراف دي ممكن اعرف ان في ليك مثلا، اللوب دي فيها ليك. مش بس كده، انا بالجراف دي ممكن اعرف حاجات كويسه قوي. في هنا زرار اسمه الفريز. لو انا دوست على الفريز ده كده، نرجع تاني. دوست هنا فريز. ايه ده؟ هو بيقرا لي هنا بيقول لي عند البريشر 13 في الانسبيريشن انت محقق فوليوم 13 ml، في الاكسبيريشن انت محقق فوليوم 23 ml. طب ايه لازمته؟ هوريكم لازمته تعرفوها من ايه. احفظوا الارقام دي. عندي 13 انا محقق في الانسبيريشن 13 ml وفي الاكسبيريشن 23. انا هزود البيت ده اخليه 6، وكان على 4 اخليه 6. اوكي؟ بعمل فريز تاني. عند نفس ال 13 انا محقق فوليوم 9 ml في الانسبيريشن و16 في الاكسبيريشن. مين احسن؟ لما ادي 13 سنتيمتر ووتر فيحقق لي فوليوم 13 ولا 9؟ اكيد ال 13 الكومبلاينس بتاعه افضل. فانا قدرت افهم ببساطه ان البيب 4 مناسب جدا للبيبي، والبيب 6 هيعمل لي ووتر تراب مش مناسب للبيبي. البيب ال6 ده عالي قوي عليه، قل الكومبلاينس. ما هو ده الكومبلاينس كيرف. لما انا بدي 13 بريشر مع بيب 4 قدرت احقق 13 فوليوم في الانسبيريشن. لكن لما رفعت البيب ل6 حققت في الفوليوم في الانسبيريشن قد ايه؟ 9. الفوليوم قل يعني الكومبلاينس قل.
يبقى الجهاز ده من مميزاته ان انا بقدر اعمل مونيتورنج للميكانكس بتاع البيبي، اما عن طريق الجرافس زي كده او عن طريق النيوميريك الارقام. نشوف مثلا نفس الكلام ده على الويف. هنعمل بريد سكوير، هو هنا قايلين الجيب 6 اهو. طبعا كده نلخص اللي احنا قلناه ولا من الاول؟ احنا قلنا اول حاجه ازاي نوصل الوصلات دي، وقلنا ان الجهاز ده السنسور بتاعه بيلت ان، فمحدش يدور على السنسور عشان يقول الجهاز ما فيهوش سنسور، السنسور بيلت ان ده مكانه اهو. قلنا بمجرد ما هنشغل الجهاز طبعا لما بنفصل الجهاز هو بيدي الالارم ده. بيدي الالارم ده ليه؟ عشان لو كان فاصل يعني حد شد السلك من غير ما ناخد بالنا فينبهنا، لازم احنا ندوس كده. تمام. عشان لو الكهرباء قطعت لاي سبب، لو حد شد الفيش بنشغل الجهاز بتاعنا. قلنا اول حاجه بنعملها ان احنا بنعمل تشيك للسيركت بتاع الجهاز، ثم بنعمل كاليبريشن للسنسور وللبيشن. سنسور اللي هو الفلو سنسور والاوكسجين سنسور، والبيشنت بنختار هو ادلت ولا انفانت، وبنختار ونحط وزن البيبي، وبنختار اليونتس اللي هنتعامل بيه. فاحنا هنا اهو عملنا تشيك للسيركت وقلنا ان هي فيها ليك، فعشان كده هنقول هنبدا الفنتيليشن. هندخل على من هنا سيت اب كاليبريشن، نكاليبريت السنسورز الاول، فلو سنسور خلاص. هنبتدي نكاليبريت الاوكسجين سنسور، وممكن نسيبه شويه بياخد وقت مش مشكله. وبعدين ندخل على البيشنت، نختار من هنا انفانت او بيدياتريك، وبعدين نحط وزن البيبي زي ما احنا عايزينه كيلو جرام، يكون 3 كيلو، وهنختار اليونت الكي جي والام ال، وهنختار احنا هنا حاطين تيست لانج فمختارين تيست لانج. هنرجع تاني للمين سكرين بعد ما عملنا عمليه الكاليبريشن. هنبتدي نعمل ادجستمنت الالارم سكرين. عندنا 5 بارامتر: المين اير بريشر، والمين فنتيليشن، والانسبيراتور ريت، والابنيا، والليك بتاع الفنتريتور. هنخلص الالارم سكرين، هنبتدي نختار بريشر ولا فوليوم. احنا عاده بنختار البريشر في اليونيتس، وبعدين هنبتدي نختار المود، هنحطه على اي سي ولا اس اي ام دي ولا على سبونتينوس مود ولا على بريشر اللي هو بريشر سبورت بس او سيدات طبعا، ولا على نون انفيزيف مود. وقلنا لو احنا عايزين نحط الفوليوم جارانتي او الفوليوم تارجيت البوشر كنترول، بندخل من هنا على الادفانس، هنلاقي فوليوم تارجيتد، هنعمل لها اون، وبعد ما نعمل لها اون هنختار التايدال فوليوم من هنا، وساعتها هو الجهاز هيبتدي يشتغل فوليوم جارانتي. مش عايزينه هندوس كده ونعمله اهو. اخترنا بعد كده المودز بتاعت الفنتريتور. لازم نظبط قلنا السنسور او التريجر اللي من غيره الجهاز مش هيشتغل اي حاجه من المودز دي غير المانداتوري مود بس. قلنا كل ما بنعلى بالرقم السنسيتيفيتي بتقل، وبالتالي مش هيعمل سبورت الا للورك بريدنج العالي بس. ودي من طريق يعني بنستعملها في الويننج شويه. ونخلي بالنا ان احنا لما بنحط على سنسيتيفيتي عاليه يعني رقم قليل قوي، ممكن يحصل حاجه اسمها اوتو تريجر. الاوتو تريجر ده عباره عن ايه؟ ان بيبقى فيه ليك حوالين الاندوتيكال تيوب، او اي ليك بسيط من السيركويت، او في شويه ميه في الوصلات، يبتدي يعمل اوتو تريجر للجهاز، فنلاقي الريت فجاه عالي بقى 80 او 90 وبقى ريجولار ريت. ساعتها اول ما نلاقي ده حصل نعرف ان في اوتو تريجر ونبتدي نتعامل معاه. احنا ممكن نظبط هنا السنسور بالبريشر او بالفلو، في كل المودز مش هتفرق، لكن في البريشر سبورت لازم بالفلو لان هو فلو سايكل. بعد ما نظبط التريجر بنبتدي نحط البارامترز اللي احنا متعودين نحطها. كل الاجهزه بتشترك في الاف اي 2، في البي اي بي، في البيب، في الريت. الجهاز ده بنحط انسبيراتور تايم، واحنا بنحط انسبيراتور تايم زي ما عملنا قبل كده، قلنا هو بيجيب لي الريشيو عشان اعرف الريشيو بتاعتي قد ايه. بعد ما نحط انسبيراتور تايم
لو انا هظبط بريشر سبورت، لو انا هختار بريشر سبورت يبقى لازم اظبط البي اي بي من هنا. الرقم ده بيبقى مضاف للبي، يعني لو انا حطيت هنا 5 هيبقى 5 فوق البي. كويس؟ طيب وبعدين قلنا لو انا هظبط فوليوم تارجيتد يبقى هحط كمان التايدال فوليوم بتاعي. بعد ما ضغطنا كل الحاجات دي، فين زرار الفلو؟ قلنا الجهاز ده اوتو فلو، ما بظبطلوش فلو. بعد كده قلنا بستفيد منه ايه؟ في المونيتورنج. قلنا ده مهم جدا. يا اما في النيوميريك انا بدخل كده فبيقرا لي حاجات غير التقليديه زي الكومبلاينس، بعرف اللانج كومبلاينس بتاع البيبي دي اخبارها ايه. زي ما قلنا هنا انا لو انا حاطط على بيب 6 لانج كومبلاينس 1.6، طب انا هخلي البيب 4، هشوف الكومبلاينس هتتحسن ولا تبقى اوحش. قلناها بالارقام وقلناها بالجرافيكس. بتاعت الجرافيكس كانت سهله قوي متهيألي. وزي التايدال فوليوم انا ممكن اعرف البريشر اللي انا حاطه 18 وحالي تايدال فوليوم كام؟ 25، انا عايز 20، فممكن اقلل كمان البريشر وانا مطمن ان هو بيحقق لي التايدال فوليوم اللي انا عايزه. دول الحاجتين الموجودين هنا الحقيقه، لكن بقيه الحاجات زي الريزيستنس وزي الورك اوف بريذنج مش موجود، هيبقى موجود في الفيرجن الاعلى. قلنا الحاجات الثانيه اللي ممكن تفيدني ان انا الجرافيكس زي اللوبس، نفس القصه. لو دوست على زرار الفريز هيوقف لي الصوره وهيقرا لي هنا الكومبلاينس بيقول لي عند بي 13، انت عند بي اي بي 13 انت محقق فوليوم 15 ودي وفي الاكسبيريشن 22. فهقول له طب والله لو انا زودت البريشر مثلا ل 20 يكون الوضع ايه؟ هسيبه يعمل كده 16 و 29. اوكي؟ البيب هنا فارقه. لو انا عملت بيب كده 6 9 و17 يبقى هو ده البيب العالي اللي هو بيضر العين مش بيفيده، اللي ان هو قلل الكومبلاينس بتاع البيب. طيب انا كده خلصت. في اي حد عايز يسال اي حاجه؟ حاجه مبهمه؟ زي الفل يا باشا والله. عايزين نسمرايز يعني. سمرايز تاني؟ لا السمرايز ساعتك اللي سمرايز. يعني واحد منا يجرب نفسه. تعالى جرب نفسك. انا مش هعرف. خلاص اتفرج على الفيديو ده احاول مرات كتير. احاول. يعني مثلا الترم بتاعتك تاني بعد ما يا جمال صفاء انت العلم يحلو كلما كررته ولذاك عدت مكررا لحلا